تهدنوا تهدنوا، عارفه راسي دايرة. السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد عند خولة قوة إرادة. غبرت بزاف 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 بزاف، عارفه راسي غبرت مدة طويلة، ولكن للضرورة أحكام. كانت هرسي portable ي وكنت مصوره بزاف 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 ديال الفيديوهات اللي فيهم الشمال، فيهم تجارب ديال تحدي ديال ذوي احتياجات خاصة ولا تحدي الإعاقة، فيهم الغطس، فيهم بزاف ديال الأشياء. وثاني حاجة كان عندي ال projet وكانوا عندي امتحانات ديال fin d'études و16 شهرين، وكنت خاصني نختار ما بين القراية ولا اليوتيوب، حيت فيه المونتاج وفيه بزاف ديال الاشياء. اكيد اختاريت القرايه، اكيد غنصدق لا social media لا ديبلوم. الحمد لله، واخيرا خديت ديبلوم ديال. توحشكم بزاف بزاف بزاف، توحش نوضي، توحش ندير فيديوهات، توحش بزاف ديال الحوايج، ولكن غبرت 7 شهور. كيقول لك الله سبحانه وتعالى: عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. جيت بطاقة جديدة، جيت ان شاء الله بكل شيء جديد، ولكن المبدا باقي هو هو ديال الطاقة الايجابية. كنحماق عليكم. الفيديو نخلي لكم مختصر ديال داكشي اشنو درتو، بزاف د الحوايج. وعلى فكرة اللي كيسولني على les pages ديالي راه باقي ما رجعوش ومشاو، وحسبي الله ونعم الوكيل. المهم خولة ماشي هي la page، و la page ماشي هي خولة، نعاودو من جديد. والله والله توحشكم بزاف بزاف بزاف، وعارفه راسي غبرت غبرت بياضي كيقولوا. المهم انا نخلي لكم مقاطع من فيديوهات، وان شاء الله من بعد الفيديو غيتلاحوا الفيديوهات القدام، حيت صايب تليفون الحمد لله، بقيت نجمعني تصايبتو. نلوح لكم فيديوهات قدام ديال تحدي، ماشي قدام، هما في الشمال، ولكن ما لحتهمش حيت كان التليفون مهرس، يعني عمركم شفتوهم. شي حاجة رائعه، شي حاجة اللي تعطيكم طاقه، تفهمكم بزاف تحوايج، وفيهم المود ديال الضحك. تسناو وعافاكم عافاكم، بغيت نكبر العائلة وحفزوني باش مبقاش نغبر ونبقى ندير فيديوهات. كنموت عليكم، بقاو مع فيديوهات. فن شاكر العلوي. شاطئ المضيق هو تجربة فريدة للغوص مع محترفين، أتاحت من خلالها الجامعة الملكية المغربية للغوص والأنشطة التحتمائية الفرصة للأشخاص في وضعية إعاقة حركية للاستمتاع تحت الماء لأول مرة وخوض مغامرة لها تأثير إيجابي على صحتهم بمناسبة تخليد اليوم العالمي للمحيطات. لأول مرة في المغرب كيكون الغوص لهذه الفئة من الاشخاص في site naturel، يعني في البحر، لان الاشخاص كيحاولوا ما امكن كيتخلصوا من دوك الاعاقات الحركيه، كيحاولوا ما امكن يحسوا بانطلاقه حقيقية تحت الماء. هاد رياضة الغوص والرياضات تحت المائية عندها واحد الاثر كبير على هاد الفئة هذه، كيحسوا براسهم يعني عندهم واحد القيمه. الحركة بسلاسة متناهية تحت الماء في تجربة الغوص أثلجت صدور الأشخاص في وضعية إعاقة حركية الذين يستمتعون لأول مرة بهذه التجربة بشاطئ المضيق بمشاركة غواصي الجامعة الملكية المغربية للغوص والأنشطة التحتمائية. يعني رائعة تجربة ديال ذوي قدرات خاصة، وأنا ممتنة لأنني أول équipe يجربوا ذوي قدرات خاصة يجربوا الغطس في البحر، وعجبني بزاف بزاف. انا فرحان اليوم حيت كندير la natation، فرحان بزاف بزاف بزاف. هي إذن تجربة غوص تبرز أهمية هذه الرياضة الصحية للعموم وللأشخاص في وضعية إعاقة على الخصوص، كما تساهم في رفع الوعي بضرورة المحافظة على البيئة البحرية. خوتي، ساليت ال projet ديال fin d'année. شحال من اللي شهر هيت بزاف بزاف بزاف. site web خليت ديالي site web 3 D وديال جيت مفركسة في soutenance، والصراحة ديال بصح، ودرت PowerPoint ودرت فيديو ودرت، ما صورتش. حيت عيانه، والله عيانه ديال بصح بزاف. وكاين اخيرا باقي لي 16، واخيرا ساليت. صراحة كنت شاده الهم projet صراحه. هادشي يلاه خرجت من l'école، ركبت اللي ولا شي حاجه. المهم كنت في الترام، عييت ديال بصح، عييت بزاف بزاف. هبطت شي 50 مرة الدروج باش نطلع. عييت ديال بصح. المهم هادشي معايا، وشكرا كاع les messages ديالي لكم، واخا ال compte الكبير مشى ولكن نتوما باقيين في القلب، كنموت عليكم. خوتي، الترام ما غيجي حتى 53، باقي ليا ساعة التران. ضرني صراحة، باقي غير الناس، مكرهتش يكونوا des chambres التران، مكرهتش الطيارة تجي تهزني من هنا ديني لبرشيد، لا ديني كاع لأوروبا. ياك والله تعيش بزاف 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 بزاف، مكرهتش نوصل للدار. oui، الحمد لله الحمد لله. ما تعليش story مديكاليا بزاف. سمحوا لي خوتي، سمحوا لي حيت غبرت عليكم بزاف، ولكن كنوعدكم محفزون جايين فيديوهات واعرين واعرين اللي مونطيهم ومخبيهم عندي، ولكن كما قلت لكم كان التليفون مكسر. تحمسوا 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 وشجعوني، راني شي حاجة top top ان شاء الله، غير دعيو معايا ما يكون غير الخير. كنشكركم بزاف، كنموت عليكم وكنحبكم، وديما تفاءلوا خيرا تجدوه. ما عليكم.